في العالم. هون أنا اشتري هيدي السيارتين، هاي أو هاي. إذا بدكن هاي اعملوا like، إذا بدكن هاي اعملوا اشتراك. إذا اشتراك تسلم. أول شي اعملوا like واشتركوا بالقناة. أغرب لعبة بالعالم، يعني تفحيط و عرفت كيف؟ تفحيط وحماس وسرعة. إن شاء الله يكون عجبكم مقطع اللي نزلته عن ماينكرافت، نظرية الشجرة جربتها طلعت صحيحة 100%. اشتركوا انتوا بس. ها يا أصدقائي، وفزت 200 فقط يا أصدقائي. خلينا نشوف بركي نعملكم سباق. Okay, let's go. تمام مظبوط. معلق. تمام. أنا أصدقائي سجلوا أنا على شو ناوي، على أي سيارة. ناوي على هاي البوجاتي، حققت 3500 ذهبة في اللعبة، وأنا مثل شايفين معي 38. مشتري بس هاي وهي، تعال نجرب هاي. نشوف قبل ما نبدأ ال like واشتركوا في القناة يا جماعة. ال like راح فوز القناة. اخ اكتبوا لي تحديات، اني مثلا اذا خسرت تاكل شطة، اذا خسرت تاكل شي هيك. يا أصدقائي كتير صعبة، لازم نركز تركيز. قوة السرعة الكلبية. ما نفعت. طيب نرجع شوي لورا. قوة تدمير السامية. مستحيل يا أصدقائي. okay حالي شوي هيك. ايوه وقف وقف وقف. فحط له على شي فاضي. مستحيل يا أصدقاء. حط frame. فهمتوا كيف الموقف يا أصدقائي؟ لازم اشحط frame. ايوه وقف له وقف له وقف هيك هيك شوي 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 اسرع. يا سلام علينا. هاي الحركة راح سميها ضربة كلب أبو فلة. أمزح أمزح، تحياتي يا أبو فلة. راح سميها ضربة كلب نيوتن. حبيت الاسم ضربة كلب نيوتن. تنطلق السيارة وتطير إلى منتصف المنحدر. أوه شو السيارة علقت اللعبة، علقت علقت اللعبة. تابعونا أصدقائي. والله شو 5 مشتركين، والله بس 5 مشتركين يا أصدقائي، لازم تعملوا لي. يا سلام علينا. لا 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 لا، لا. لازم أسرع. وفزنا. ان شاء الله يكون عجبكم المقطع، لايك واشتركوا بالقناة.